ابو الطيب. يا حبيبي. بدنا ننشهر على التيك توك، إنه اكثر من سنة على التيك توك وما انشهرنا. بدك تنشهر على التيك توك؟ ما بيمشي الحال، انت سوري وبدك تنشهر على التيك توك؟ كل لبناني، مصري، عراقي، اردني، خليجي بتنشهر. اطلع حتى لو ما عندك محتوى عادي، انسى المحتوى، بس طلع احكي كلمتين، قول انا ما حدا بظهري، انا السوري بظهري. طيب فزعتكم يا اخوتي السوريين، بدي هالفيديو هذا يصل، اطلب عليه like، عشان كم like بدك؟ 5000، 10000، اطلب لايكات عليه، خليها ساعتين ثلاثة بضل ترند. بس انت سوري وتيجي تطلب دمع فزعة السوريين مشان يدعموك، لا حبيبي انسى الموضوع، ما انت سوري اصلا مشهور. وشلون انا مشهور؟ شو انت مشهور؟ الله فوت على ال social media كلياته بيقول لك الله وسوريا، انا السوري بظهري. اللي كان امبارح عم بيطلع يحكي عليك ويشتمك ويسبك، اليوم عم بيطلع بيقول لك انت حبيبي، انشهر الزلمه. اطلع انت كمان هيك احكي، بس ما يمشي، انت سوري. طيب انا بعرف احكي لبناني، احكي عراقي، بحكي شوي سعودي، يعني بحكي طرابلسي، بعلبكي، بعرف احكي عن الامور هاي. لك الشعب السوري انت شايفه غشيم؟ من كثر ما عاشر عالم وسافر على بلاد، من شكلك بيعرفك، من شكلك بيعرف جنسيتك، اذا كنت لبناني، مصري، عراقي، ولا سوري، ولا تركي، من شكلك بس بدون ما تنطق ولا كلمه. فيا حبيبي انا برايي روح جنبك شي واحد من شي جنسيه غير جنسيه السوري، اعطيه كم ليره يصور لك هالفيديو هذا، يعمل لك مثل اعلان ونزله بصفحتك. اذا ما بضرب ترند ارجع عند ابو الطيب وحاسبه. بس ما بيصير سوري تطلب فزعة السوري، انت سوري اسمك لحاله لحاله هيبه.